الاشاعة دابا تسمعوا التصريح. لاعب، اسمع سعدي، اللاعب كيقول لك انا رئيس قال لي ما تمشيش تلعب في اسفي العام اللي فات. طيب ملي كيقول لي، قال لي باش محمد فخري نهزم ب4 ولا 5، السي راه ماشي محمد فخري نهزم ب4 و5، راه ذاك الماتش كان مصيري على مستوى البطولة الوطنيه. donc بحال هذا الشيء انا ما يمكنليش نبقى ساكت. ثانيا، واحد المسالة اخرى خصنا نقولوها باش على الاقل ما نبقاوش نرموا اتهامات مجانيه. انا ملي كنتهم واحد بانه باع وشرا راه كنقتل له مصيره، يا اما تكون عندي الجرأة نبرئو. ما كاينش اللي غير اسمح لي سي. ما كاينش اللي غيدير. لا، غير اسمح لي. دابا ولا عرفتي شنو ولا السي محمد؟ اللي كيفيق الصباح وبغى يقول شي حاجة كيقولها، حيت عارف ما غيتبعوه، ما غيسولوه، ما غيقولوا ليه. ولينا واش دابا شحال هادي كان البيع والشراء بيناتنا، لا عين شافت لا قلب وجع. دابا ولا بالعلالي. بالعلالي. اللي بغى يبيع ويشري بيع ويشري. الجامعة وخلع عباد الله، عيط لهاد الرئيس، اجي صرحتي اجي اخو شكون كيفاش كذا، والو ما كاين والو. اذا شنو بيع؟ انا ما مساليش لكم حتى الجامعه، انا ما مساليش دابا البيع وشري، اللي بغى يبيع يبيع، اللي بغى. وكارزيتو قال بان ثلاثة الماتشات الاخرين ديال الوداد تباعوا، فيهم ماتش الفتح، الرئيس ديال الفتح هو الفاسي فيري رئيس الجامعه، واكثر من هذا الشيء وما بقى والو. لا، الوداد كانوا غيدعيو، كانوا غادي يمشيو ما للمحكمه. شفنا والو. ما مشاو لا دعوا لا المحكمه. ما شفنا والو. اسمح لي غادي نختم. ما عرفناش، ما لا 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 لا، ما عرفناش. لا. ما عرفناش واش دعوا. خليني انا غادي نختم بواحد العبارة غنعتبرها لازمه، والا ما بغاوش يدوا هذوك الحبس يدوني للحبس انا. يا المغاربه، كل من سكت عن الفساد فهو فاسد. انا بغيت ندير واحد النقطة هنا، لان بزاف الناس يقول لك هادو كيهضروا على الفساد، كيقولوا راه الصحافة في كاينين الناس الصحفيين حتى هما داخلين في هذا الفساد، حتى هما كيبيعوا ويشروا في ماتشات، حتى هما، حتى الناس اللي مكلفين بالصحافه، لا الجمعية لا الرابطه، لا كاع هادو اللي كيكونوا ديال الصحافة، حتى هما خصهم يفتحوا تحقيقات مع الصحفيين اللي عليه شي حاجة، جيو تحاسبوا معاه سيدي. هذا الشيء خصو يبدا بينا حنا الاولين وعاد يدوز للناس الاخرين. خص شوف النزاهة خص تكون عند كل شيء، يا نجيو لعباد الله كود ونعطيهم الصراحه، يا نبعدوا منهم ونبقاو ساكتين ونضمقوا بيناتنا وصافي. حيت هذا الوقت هذا لا جامعه كتنوض، لا نيابة عامة كتنوض، فراقي كيديروا اللي بغا. وكيفاش غادي، كيفاش حنا غنمشيو للاحتراف العام الجاي؟ غير واحد القضية السي عادل، الفساد والمفسد يجب ان يحارب، سواء كان صحفيا او مسيرا او وزيرا.